اهلا وسهلا ومرحبا بكم في عشويه لحد اليوم 8 نوفمبر 2015، La Terrasse الراديو على برا مع اسامة وحسام حتى لل6 نتاع العشيه. حسام. حتى ل6 نتاع العشيه. مرحبا بك اسامه، مرحبا بينا الناس الكل، l'équipe نتاع الراديو على برا La Terrasse. اليوم في تونس العاصمة مرة اخرى، نرجعوا من المراكز، نرجعوا من الفضاءات الخاصه، نرجعوا بال les espaces culturels الموجودين في تونس العاصمه، واللي هي موجودة زاد الظاهرة اليوم في تونس الكل.